We will fight. We'll go back and fight. I faced assassination attempts. I faced imprisonment. I've always been a man of crisis. I will not be a party to the ignominious surrender of my country. You can take your security council. There you are. I'm going. المحكمة الدولية الجنائية اللي بنحولوا الذين مارسوا الإبادة الجماعية ضد الشعب العراقي. سهل يقولوا البشير يمشي للمحكمة، سهل السوبودان يمشي للمحكمة، سهل تايلور يمشي للمحكمة، سهل هبر يمشي للمحكمة، سهل من ثاني مطلوب للمحكمة يمشي نورييغا، يمشي أوباما ومضى في ظلام مدتها 4 سنوات أو 8 سنوات، وبعدها أخشى أن تعود حليمة لعادتها الجديدة. وهذا الكتاب الأبيض، هذا الكتاب الأبيض فيه حل